شوفوا ما أحلى هالخبز الشوفان شغل البيت، طريقته ومكوناته ولا أسهل من هيك وطعمته روعة. رح قلكم كيف حضرته. عندي 3 كبايات من الشوفان، فرمتهم ناعم كتير بالخفاقة لحصلت على هالنتيجة، وحطيت ملعقة صغيرة ملح. بعدين زدت 4 كبايات ونص مي، خلطتهم منيح، وحطيت ملعقتين كبار من بذر الكتان وملعقة صغيرة من حبة البركة. هون الحبوب اختيارية، اللي بتحبوها والمتوفرة عندكم بالبيت استعملوها. خلطتهم لحصلت على هالقوام، يعني إذا لقيتوها أشد من هيك زدوا لها مي لتحصلوا على هالنتيجة. حطيتها بهالطريقة على مقلة حامية، بعدين خففت النار شوي يعني متوسطة لنشفت كتير منيح قبل ما اقلبها على تاني وجه وإلا بتفرط معنا. منضل نقلبها لنحمرها بهيدا الشكل وتنشف كتير منيح. شوي بتاخد وقت أكتر من الطحين والعجين العادي لأن فيها مي، بس بتضل طرية بعدين ونتيجتها روعة. بتستعملوها بالطريقة اللي بدكن إياها بالساندويش أو الأكل، جربوها ألف صحتين.